يبيعو حوايج شابين يحبو يشرو عليهم. هادو 780. شوفي هكذا، شوفي عندهم plusieurs modèles. تقدروا تدخلوا la page تاعهم تشوفوا les prix. عام 780. Les chaussures كامل en promo 5000. اه ندير promotion. اه 5900 دايرين لهم promotion كامل. كامل les chaussures. كامل les chaussures. هاي كما قلت لكم. كاين هاد les trois modèles هادو 4900. 4900 و les autres 5900. اه راهم دايرين لهم promotion اللي يحبوا يشريو. شوفوا واش عندهم. درك نصور لكم من برا تشوفوا وين جاي ال magasin exact. هاني في سبيكا باب الواد راهم يبيعو les chaussures و les sandales شابين جابوهم هاوليك. كيما هادو راهم 690، يبيعو حاجة شابة. هما عندهم même les pointures. 780. هادو ثاني 780. même تاع البلاد صراج. هادو من 780 ولا 690. هاديك 690 ومنو 780. شبه من تاع البلاد صراج.